الناس ديال فرنسا، سمعوني مزيان وضروري خاصكم تبارطاجيو هذا الفيديو، حيت هذه معلومة صحيحه، وانا غادي نخلي لكم فيديو في الاخر وغتفرجوا فيه باش تعرفوا بنا وانا راه ما تندويش من فراغ. المهم، الناس اللي كتمشي تشارجي الطوموبيل، اللي عندهم طوموبيلات électriques وتيمشيو يشارجيوهم، راه ظاهره دابا ولاو كيعلقوا واحد les codes-barres فوق هذيك، حيت فاش كتبغي تخلص normalement هذيك ديال électrique اللي كتشارجي بها الطوموبيل ديالك électrique، فاش تبغي تشارجي كاين كتسكاني واحد ال code-barre. هذاك ال code-barre اللي كتسكانيه كيجيو النصابه كيعلق كيديروا فيه، كيلصقوا فوقها واحد ال code-barre اخر، وانت كتجي تسكاني هذوك المعلومه، هذاك ال site اللي كيولي يطلع لك راه ماشي هو origine ديال ديك la machine اللي غادي تشارجي بها. وبالنسبة للناس اللي تيمشيو les restaurants، حتى هي كتكون في les restaurants فوق، حيت الا شفتوا في les restaurants ولاو فوق الطبالي ولاو تيديروا les codes-barres باش كتسكاني وتتشوف الا بغيتي تكوموندي شي حاجة وداكشي. ولكن راه النصابه كيجيو كيحيدوا، ما تيحيدوش l'origine، كيخليو l'origine، تيلصقوا فوقو الاخر وتيبروغراميو نفس ال site، وانت كتجي باش هذا كتدخل كيمشيو لك المعلومات ديالك وتيمشيو لك فلوسك وتيمشيو هادشي. انا غادي نخلي لكم فيديو دابا غتفرجوا فيه ديال واحد القاوريه اللي وقع لها هذا المشكل هذا وعاقت بهذا الشيء، كان غادي تنصب عليها وعاقت بهاد les codes-barres، وانتم غادي تشوفوا الفيديو كامل، انا نخلي لكم ومن بعد ان شاء الله نهضروا. السلام عليكم، j'espère que vous allez bien les filles. Je voulais vous montrer quelque chose de vraiment choquant. Donc là, c'est ma voiture. Ok, donc c'est pas ça que je vous montre. Donc elle est électrique. Là, je suis à Louise. Donc Louise, c'est juste ici le rond-point, il est là. Et je mets la voiture à charger. Et donc celles qui connaissent, vous devez mettre ici, vous devez scanner le QR code pour faire le paiement et lancer la charge. Sauf que je sais pas comment je l'ai vu. Il y avait ce QR code de خرا ici qui était là. Et moi, j'allais faire, voilà, celui-là. Il était collé ici. Et Nia, je fais le QR code et je vois. Et en fait, c'était un con, voilà, désolé les filles, qui avait mis ici son numéro de compte et en fait pour lui faire un paiement à lui directement. Et vous, vous en savez rien. Et voilà. Et donc j'ai décollé et regardez. Faites attention, les filles, celles qui doivent charger ou celles qui doivent scanner des QR codes. Je sais pas si de l'autre côté. Ouais, de l'autre côté aussi, ils ont testé parce qu'il y a la trace. Voilà. En tout cas, les filles, faites كما شفتوا الخوت، الفيديو اللي شفتوا دابا راه واقع، راه في اوروبا كاملة، راه ماشي في فرنسا. حنا زعما هادشي يعني بما انه واقع في فرنسا تندويو على فرنسا. الخدمات الالكترونية بزاف، فهمتوني، يعني العكس ديال البلادات اخرين، راه حيت معلومة صحيحه، وانتم كما سمعتوا راه الناس كتنصب عليهم بهذه الطريقة هذه دابا، لحقاش كما كتعرفوا هنا في فرنسا كلشي الكتروني، كلشي كتخلصوا en ligne، كلشي ب la carte، كلشي بكذا. داكشي علاش النصابه كيستغلوا هاد les points هادو باش يقدروا ينصبوا على عباد الله. المهم، نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو باش تعمل الفائده.